نعمل operator overloading، shift operator overloading، يعني نعمل object XXX، هي the class called XXX، the instance of the class. So A مثلا 1 1، بدنا نطبعه بهذا الأسلوب OA OA، أو نعمل object هون نسميه out. 0 0. Out زي هيك OA، اطبع OA. نروح لهناك، هاي بنشيلها، نطلع ال syntax لل over هاي RTD operator، operator name وال code. فنجي هون هاي زيادة، نفتح نحط، بدنا نعيد اشي وبنعيد حتى إذا cascaded XX. طبعا نعيد reference operator وال shift operator هذا، بعدين بدنا نعدي اشي XX OA. نكتب هون C out OA dot X، بعدين نحط فاصلة، بعدين نحط هون shift again Y، بعدين end line. هسا نجرب. بدنا نعيد return this star على reference، ونجرب run. قال هي طبعا 1 0، بس وين ليش هون عندنا 0؟ أوه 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 أوه. لأن ال Y فيها 0 بالأصل، فهون نحط O OA dot 0 أجت من هاي لأنها this هو اللي استدعى هون OA dot Y. فنجرب كمان مرة، compile run، هاي 1 1. طيب وإذا عملنا cascading مثلا زي هيك، نعمل C out OA OA OA، بعدين نرجع reference، ممكن تشتغل cascading. compile run، هاي 1 1 1 1 1 1 1 1 1 1. حتى لو حطينا object ثالث هون OB 5 5، okay، ونغير هاي إلى OB، نعمل compile run. هاي تلاحظ هي آخر واحدة طبعا عملنا cascading لأنه نرجع reference. ال reference أول شي بيستدعي هاي، ببدل هاي ب OA، ببدلها ب this، بعدين برجع كمان هون، بس برجع ال out اللي هو this، وبرجع هاي. هذول بما انه عديناهم هم اللي ينطبقوا. شكرا. إذا بدنا نعمل not operator سهلة، بنروح على ال syntax نفس الاشي، بدناش نعيد ولا اشي. operator not زي هيك، كنا نعديله xx. not operator is unary، فبالتالي مش داعي نعملها زي نحكي مثلا not x not y. نطبعهم فيما بعد c out أو نحكي out not OB. نشوف نعلق على هاي compile. oops، في عندنا غلط، no match operator for shift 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 types are xx and void. No match. وهذا ال shift هون بيستدعي هاي أول، نحطها بين قوسين. oops، not OB، ونشيل هاي. طبعا ليس no match for operator shift void. نرجع هاي xxx return this. Return this star this. 5 5 5 ما عملهاش not. okay، so شو نعمل؟ تبين صار عندنا not هون، not x not y. راح يصير هون not x، نروح نكتب هون x this x equal not x. This y equal not y. مرة هاي 0 0 شغلة. okay، أنا خزنا القيم فيه هون ال not operator بغير، ما بغير بالذاكرة، ايش بغير؟ بس على القيمة الحالية اللي بدك تطبعها، بس ما بغير بالذاكرة، فلذلك لازم نحطها بالذاكرة حتى تتغير. okay، شكرا.